شايفه وكذا، لا يختلف يعني بعض الشيء، لأنه هو يحب يصدر. صدام ترى شخصية تسلطية. يعني أنا حصلت على بعض التسجيلات مع يتكلم مع رؤساء وزعماء وملوك عرب، يتكلم بتسلط وبكبرياء وبحالة من التكبر، كأنما رئيس يتكلم مع مدير عام في دولته. سمعتها؟ نعم سمعتها، وكلها أوامر، عبارة عن أوامر. فأنت تجي يعني على شخصية صدام، هذا شخصية صدام تعلم على حالة بنشوفه بالمؤتمرات قبل من يحضر أو يصير مؤتمر في بغداد ويجون زعماء، حتى يعني يحاول يستصغر الآخرين من خلال مثلا ويا من كان يتخابر؟ يعني ويا مثلا ملك السعودية، هذا سمعته أني. شو يقول له؟ يعني كان بوقتها يقول له مؤتمر القمة، حسب ما أتذكر بالضبط، مؤتمر القمة بعد يومين ثلاثة راح ينعقد يمكم، راح أدز الوفد مالي، أنا بالنسبة لي ما راح أحضر. الملك يقول له طال عمرك تؤمر، طال عمرك تؤمر. قال له أول نقطة تحجون على الموضوع الفلسطيني، ثاني نقطة موضوع الحصار عن العراق يجب أن يكون لكم موقف قوي. نعم طال عمرك، نعم طال عمرك. يعني فصدام بس هو بهاي الفترة ماكو تواصل بين العراق والسعودية. ما أعرف أنا، هذا تليفون أنا سمعته بيا قمة بيا حالة. أي تواصل بين البلدين فترة التسعينات ماكو. قد يكون ما أدري يا قمة، أنا ما أتذكر. وتقول حصار، ذا الحصار يعني حصار موجود وتليفون، هذا أنا سمعته. قد يكون علاقات دبلوماسية ماكو، بس أكو علاقات حالة، بس مؤتمر قمة أو يعني هذا أنا سمعته شخصيا وذا نقله. وكثير من اللي إحنا وثائق ترى